صباح الخير، صباح الحركة، صباح النشاط. اليوم معنا أحد برامج حركة في حركة ركلة، اللي هي برنامج فنون قتالية مشتقة من كل الفنون القتالية. معنا أستاذ أمير ومعنا سيف. اليوم رح نعمل معاكم برنامج ركلة. ناخذ شهيق، إيدينا هون، بنسكر أصابعنا هون، بننزل لتحت. رح نبلش خطاف، نشد عضلات المعدة، نشد إيدينا هون كمان. هاي الحركة اسمها خطاف، ونضرب فيها للدقن. هلا صاعد صاعد كمان، ننزل لتحت ولفوق ونحاول نضرب قد ما بنقدر. هلا بدي تلف وجهكم لهون، بس لكمة. نحاول نضرب قد ما نقدر لقدام لعند أنف اللي رح نضربه. نغير هون كمان ضرب. هلا من هون رح نرجع لقدام، هون على البطن، فتح ضم ضم فتح. آخر مرة. هلا منلف هون خطاف وبننزل وبنضرب بالركلة من رجل الورانية. نحاول نعطيها قوة كمان. آخر مرة. هلا بنغير هون كمان مرة. حاولوا تعملوا معنا التمارين ونشد. ايوه، كل ما ضربنا كل ما حرقنا. ايوه، اخر مرة. هلا بنحضر حالنا هون، رح نروح على الجنب، كوع لفوق هون، بعدين لورا، الكوع هون ولفوق لتحت. كل ما قوينا الضربة كل ما حرقنا. آخر مرة. هلا رح نطلع فيها لقدام، الكوع نرجع فيها لورا هون. نحاول نضرب قد ما بنقدر، كمان لفوق لورا، كمان لقدام. هلا من هون مقص، ايدي هون دفاع عن النفس، نمسك راسه لتحت ويلا نضربه لتحت هون. نغير، نحاول نضرب اقوى، يلا كمان، يلا يلا كمان كمان، تنتين ويلا. آخر مرة. هلا بدنا ناخذ نفس، ايدي هون دفاع، نحط ايدينا على الجنب، نفس هون ونروح لقدام. نغير الايد الثانية وننزل ايدينا هون، نغير الاتجاه، نرجع من الاول لكمات وركلة كمان. ايوه، هلا نغير الاتجاه ويلا قوة. اخر مرة. هلا بنضلنا هون، بنضلنا تحت هون دفاع، كمان ننزل لتحت وناخذ شهيق وزفير. هاي كانت فقرة الإحماء. هلا رح نكمل الفقرة اللي وراها، كلها دفاع عن النفس. حنبلش هون، بنبلش زي ما خلصنا هون دفاع، ايدي هون قدام وجهي، ناخذ شهيق وزفير وننزل هون، ننزل لتحت ونطلع لفوق مع الموسيقى العربية، جمل حركية من الفنون القتالية. هلا من هون ناخذ ركبة، ركبة، ركلة وركلة مع نطة، دفاعين، ركبة، ركلة، ايوه، نرجع لورا دفاعين. يلا ركلة، ركبة، ركلة، ايوه لخبطنا، دفاع. ممتاز، دفاع هون. هلا بالكوع هون، ركبة، ركلة مع نطة. هلا بالورد بنروح كأني عم بضرب اللي وراي. كمان مرة يلا، ركبة، ركلة، ايوه ايوه. هلا نرجع مكاننا، جاهزين؟ هلا من هون نعمل زي مقص ودفاع. هلا رح نضرب كمان مرة، رح ناخذ لهناك هون ركبتين، نروح لهناك ركبتين، كأنه بنمسك راسه. هلا من هون ركلة ونرجع لورا، دفاع هون، ركبة. هلا إذا ما بتقدروا تعملوا النطة ما تعملوها. نرجع دفاع. ممتاز. هلا من هون هون يلا الركبة البرانية. شوفوا إذا ما بتقدروا تنطوا. ممتاز، ركبة. كمان مرة، كأنه عم بضرب بكوعي. كمان يلا، ايوه نرجع هون، شدوا ايديكم هون، ايدي هون. جاهزين؟ رح نروح بالكوع على الجنب، يلا بس كوع، نغير ويلا آخر مرة. هلا بنضيف ركبة ركلة، يلا ركبة ركلة، نطة. كمان مرة، ركبة ركلة. تفرجوا هون، ممتاز. هلا رقم 3، ناخذ شهيق وزفير، هيك بكون ارتفع نبض القلب منيح. رح نكمل مسيرتنا مع الفنون القتالية. هون 2 لكمات دفاع تحت زي ما انتم شايفين، جمل حركية على الموسيقى العربية. ننزل لتحت شوي أكتر، لتحت شوي أكتر، نضرب على الأنف بقوة، كل ما كانت قوية. هلا بدنا نعمل من اليابان هون للحنك. هلا بدنا نعمل نمسك من فوق هون، وشوية حركات من اليابان كمان لفوق هون. آخر مرة. هلا رح نعمل من البرازيل كابويرا، تفرجوا، kick ونغير، kick كمان ونغير، kick. هلا بنضلنا محلنا هون، 2 ركلة كمان، 2 ركلة كمان، ركلتين ويلا. هلا ناخذ شهيق هون، رح نرجع لورا بالرجل هون، اسمها كابويرا. نحاول ننزل لتحت، نفسها رح نلف الرجل للجنب كمان زي ما انتم شايفين. هلا مع طيران ننزل مع طيران. برنامج حركة وبرنامج ركلة. نحاول نطير أكثر، يلا. أيوة أستاذ أمير، أيوة أستاذ سيف، يلا لفوق. تقدروا ما تطيروا، ممكن تعملوا هون. هلا هون ناخذ شهيق، نعمل شوية كاتا تايكوندو لقدام. هلا رح نعمل دفاع، دفاع هون كمان. هلا من هون آخر مرة نرجع للبرازيل، ويلا مع ركلة، ركلة، ركلة. هلا من هون ركلتين مع صاعد، شوفوا الصاعد، وبنركل. وضروري بس تعملوا ركلة ترجعوا الرجل، شوفوا. هلا هون، هلا من هون رح نعمل squat kick، قرفصاء، ركلة. هلا رح نعمل ركلة لورا، بنطلع لورا، لورا. هلا لقدام، تنتين، تنتين لورا، لازم نطلع لورا كمان، ننزل قرفصاء وننهي مع بعض هون. ممتاز، هيك علينا نبض القلب على الاخر. رح نعمل هلا عملية الاطالة، رح نعمل كاتا وكونغ فو اليوم. ناخذ شهيق وزفير، ايدينا هون، ناخذ ايدينا هون على الجنب، حاول ننزل لتحت عشان نفعل العضلات، ننزل لتحت هون ونطلع للجنب، ننزل هون كمان لتحت، نلفهم مع بعض كمان مرة قدام، نرجع قدام ونرجع كمان. ايوه هلا بنلف على الجنب هون، لو تعرف شو بحبك، لو ايدي هون cross، ننزل على الارض وارفع ايدي لفوق، كنت بقلك تعال، بنغير الاتجاه هون، نطلع لقدام ايدينا، ننزل لتحت، نطلع لفوق، لكن انت ما نطلع لفوق هون، غرامك تجميع قلوب، دفاع، لكن انت ما بتدوب. كلها من فنون القتالية. هلا من هون، هلا من هون رح نرفع لفوق، فوق على الجنب، نيجي نعمل توازن هون، ايدي هون، نغير الرجل، نرفع لفوق لقدام على الجنب، نعمل توازن، ننزل هون، نعمل هون، هون kick ونرجع. هذا كنت اقول لكم اياه، برفع kick تحت هون، دفاع لفوق كمان مرة لقدام، دفاع كمان، ويلا دفاع كمان لقدام، دفاع هلا من هون ننزل هون بايدنا ونوصل لقدام، نسحب ونغير الرجل هون ونسحب. هلا بنرجع الرجل لورا هون، ننزل لتحت هون، نفتح ونرجع الايدين لورا بشكل واحد، ناخذ شهيق وننهي هون. هيك بنكون انهينا حلقتنا لليوم، ركلة، برنامج حركة، فنون قتالية على أنغام الموسيقى العربية. معكم أستاذ أمير، شكرا كثير، وسيف، وبنشوفكم مع فريق JX وبرنامج حركة بالحلقات الجاية. معكم ريم عامر، يعطيكم العافية.